أن الإسلام عالج هذا المرض برؤية جديدة إسلامية. نقول جاء في التقرير الإسلامي يشير إن الإحصائيات الدول الإسلامية هي الأقل ضرر، يعني الدول الإسلامية هي أقل ضرر في هذا المرض من الدول الكافرة، ويؤكدون أن السبب هذا يعود إلى ماذا؟ يعود إلى تعاليم الإسلام، يعني تعاليم الإسلام الحنيف هي اللي خلت هذا المرض ما يكونش منتشر عند المسلمين كما هو منتشر عند الأوروبيين. إذن أن تعاليم الإسلام القوية والصارمة والتي ساهمت بشكل مباشر في الحد من هذا الوباء، وهذا ما يؤكد أن الإسلام هو دين الوقاية، دين الرحمة، دين المحبة. ومن هذا المنطلق تعتبر الأمراض الجنسية هي من أكثر الأمراض صعوبة في العلاج، كما تؤكد المراجع الطبية على أن هذه الأمراض المعدية هي الأكثر انتشارا في العالم من الأمراض الخطيرة التي تسبب أو سببها العلاقات الجنسية المحرمة. ولقد صدق الله العظيم إذ يقول: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. صدق الله العظيم. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما قال: إذا ظهر الزنا والربا في قرية آذن الله بهلاكها. رواه أبو يعلى عن ابن مسعود. وسؤال مطروح لدينا: لو كان الرسول صلى الله عليه وسلم يقول عن أشياء من عنده أو من عند نفسه، ما نبأنا بأمراض ستظهر في آخر الزمان. يعني الرسول نبأنا في هذا الحديث لكن إذا ظهر الزنا والربا في قرية آذن الله بهلاكها. إذن هذا تنبيه من النبي صلى الله عليه وسلم أن هذه الأمراض قد تؤدي إلى الموت لا محالة. إذن فهذا الفيروس الذي لا يكاد يرى حتى بأضخم المجاهر الإلكترونية فقد سبب بموت ملايين البشر في سنوات قليلة بسبب الفاحشة وما تنتج عنها. فهل نعتبر نحن المسلمون، فهل نعتبر ونتعظ ونعتز بتعاليم دين الحنيف الذي حمانا من هذا الوباء المهلك؟ ثانيا، تعتبر الدول الإسلامية هي الأقل تضررا، والسبب في ذلك هو القرآن الكريم. ومن ذلك يقول باحثون اليوم إن الدول الإسلامية هي الأقل تضررا من هذا الفيروس بسبب تعاليم الإسلام التي تحرم بشدة الزنا، الاختلاط، النظر إلى المحرم إلى غيرها من المحرمات. وانظروا معي يا أحبتي الكرام إلى هذه الآيات التي تهذب النفوس وتخوف في نفسها العباد من عواقب الزنا أو من عاقبة فواحش أو فحش الزنا. وهذا هو قرآننا، وهذا هو دين الحنيف. ولذلك يقول الله سبحانه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. لقد كانت هذه الآية الكرام أحبتي الكرام سببا في إبعاد المؤمنين والمؤمنات عن طريق الفاحشة، وكم لها من أثر نفسي عميق على نفس المؤمن، مما ساهم في خفض الإصابة من الإيدز يعني سيدا إلى حدود تقريبا من الصفر. ولو قمنا بإحصائية على الذين يطبقون في حياتهم هذه الآيات ويسلكون طريق الله القويم لوجدنا أن نسبة الإصابة بالأمراض الجنسية لديهم صفر. وهذا يدل على صدق قول الحبيب صلى الله عليه وسلم عندما أكد أن الفاحشة إذا ظهرت فسوف تظهر معها الأمراض الفتاكة. لقد قال عليه الصلاة والسلام: ولم تظهر الفاحشة في قوم قط يعمل بها علانية إلا فشأ فيهم الطاعون
والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم. رواه ابن ماجه. لقد حدثت حادثة عجيبة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما جاءه شاب يستأذنه بأن يسمح له بأن يزني. فكيف عالج النبي صلى الله عليه وسلم هذه القضية؟ النبي صلى الله عليه وسلم لم يبخه ولم يشتمه ولم يضربه ولم يقل له كلام بذيء، بل كان عطوفا. النبي صلى الله عليه وسلم كان عطوف، كان رحيما، كان رؤوفا. فقال له صلى الله عليه وسلم: هل ترضاه لأمك؟ تبغي مدي الحرام؟ قال لي لا. وهناك تحركت العاطفة، هنا تحركت العاطفة تاع الشاب. واش قال؟ قال: لا يا رسول الله، ما نقبلش، لا أقبل أمي تفعل الحرام أو تفعل الزنا. ويتابع الحبيب صلى الله عليه وسلم وتركيزه على هذا الجانب النفسي، يعني التركيز النفسي والعاطفي، فيقول هذا الشاب: هل ترضاه لابنتك؟ ويكرر الرجل رفضه لهذا الأمر، قال لا. ويبقى هكذا الرسول صلى الله عليه وسلم يعدد له أقرب الناس إليه، ويخاطب بذلك فطرته السليمة، فيقول: هل ترضاه لعمتك؟ تقبل عمتك دير الحاجة، أو تقبل خالتك، تقبل أختك، حتى أصبح الرجل يكره الزنا من بعد ذلك. فهكذا كان أسلوب النبي صلى الله عليه وسلم في علاج الأمراض المستعصية. فأين هم علماء الاجتماع؟ أين علماء الاجتماع اليوم وعلماء التربية من هذا الأسلوب النبوي الرائع في علاج الأمراض النفسية؟ ثالثا، هناك وصايا لا بد أن نقدمها، وهذه الوصايا تختص في داء الإثم. لا بد أن نوصي نفسنا بوصايا جمة لأجل الاحتراز من الأمراض الفتاكة كالإيدز. مثلا، أولا، إن الدواء الناجع للخلاص من هذا المرض ودماره هو التشبث بهدي النبي صلى الله عليه وسلم والوقوف عند حدود الله سبحانه وتعالى. إذا فالدين الإسلامي الحنيف ليس دين خيال، دين تعلم دين خيال أو دين كلام، لا، هو دين تطبيق، ودين القيم، ودين الأخلاق، ودين الفضيلة، ويحرم الرذيلة. إذا هو هذا الدين هو الواقع الذي يعيشه الإنسان، الذي خلقه الله سبحانه وتعالى من طين ونفخ فيه من روحه وأسجد له الملائكة. ثانيا، لا بد من تكثيف جهود التوعية من مخاطر الإيدز وتقوية الوازع الديني لدى المجتمع المسلم في المدارس التربوية والمعاهد والجامعات والمدارس القرآنية والمساجد وغيرها. ثالثا، التعاون مع المراكز الصحية، لابد من التعاون مع المراكز الصحية في عدم انتشار هذا المرض، وخاصة مع الكشف الطوعي. ماذا بيه كل واحد يروح سليا، إذا يكشف عن نفسه، يسمى بالكشف الطوعي، يسمى التعاون مع المراكز الصحية. يعني الحمد لله، يعني كان العلاج عند الأطباء، يعني لكل داء دواء، لكل داء دواء الحمد لله. رابعا، توعية دور الشباب. لا بد أن نوعي، أن تكون توعية خاصة في مراكز والأندية التي توجد فيها الشباب، لأجل ماذا؟ لأجل التوعية من مخاطر هذا المرض الداهم الذي استفحل جميع البشر. في هذا نكتفي عند هذه النقطة، والله أعلم.